عسلامة. في الفيديو متاع اليوم نحب نحكي لكم على مي فافوري دو مومون. الفيديو هذه عملتها ان كولابوراسيون مع مليكة، هي تعيش في ايطاليا وحبينا نعملوا حاجه هكا مع بعضنا. يا اخي اخترنا باش نحكيو كل واحده على لي فافوري نتاعها. دونك بعد ما تتفرجوا على الفيديو هذه امشيو شوفوا الفيديو اللي عملتها مليكة وابونيفو زاد عندها. باش نبدا بالمكياج. اول فافوري عندي هو سو فوندوتان هذا من عند ميبلين، شريته ديرنييرمون وحبيته على الاخر، مكتوب عليه نورمال تو اويلي. انا خديته في تانت 230. تانت هذه هي تانت نتاعي نتاع الصيف. بون هو الفوندوتان هذا مش كوفرون برشا اما il fait son travail. انا ما عنديش برشا حبوب كان نحب نغطيهم دونك il est parfait pour moi. حتى كان عندي حاجه je préfère اني نغطيها بونتيسير. جو تروف لي الفوندوتان هذا اي بارفي بور تو لي جور، ميم تنجموا تستعملوه في لي زوكازيون. انا واحده من الناس نستعملو ديما خاطر تو مع الصيف والسخانه واحد يعرق برشا، نولي جو بريفير اني نحط حاجه خفيفه على وجهي. نسيت ما قلت لكمش حاجه اخرى اللي بور سون بري جو تروف اللي هو رخيص، حسيلو حسب ما نتفكر البري نتاعو ما بين 20 و 23 دينار حاجه كيكه. فافوري الثاني نتاعي هو لانتيسيرين هذا لو هيلثي ميكس دو بورجوا، خديته في التانت ميديوم نيميرو 52، مكتوب عليه افيك ميكس دو فيتامين. ما نعرفش بالحق ولا اما انا يعجبني، الي اسي كوفرون. انا نحطو اون تريانغل فوق لي سيرن نتاعي وبعد نخليه شويه يشيح و يجي ستامب دونك يغطيهم لي ويضوي لي زاده تحت عيوني. ما تفكرش بالباهي البري نتاعو قداش، يظهر لي 26 دينار، مانيش مثبته. مازلنا في الميك اب. مون ترويزيام فافوري هو البانسو هذا دو لا مارك بيوتيك نيميرو 11. البانسو هذا قالت لي عليه اختي، اخي مشيت شريته ارتب على الاخر. انا نستعمله باش نستامبي. البانسو هذا يعملكم ميك اب دي زيو بارفي، سيلو ارتب على الاخر ويسهل الخدمه نتاع المكياج. ملي جربت وانا صحابي الكل نحكي لهم عليه، كل واحده نقول لها برا اشتري منه. حسيلو جو سوي تومبي اموروز معاه البانسو هذا. ديجا حطيت منه في السواب نتاعي مع امنه، كما تفرجتوش في السواب برا امشيو تفرجوا فيه. فافوري اللي بعده هو ليكران سولير نتاع افين. صراحه حبيت نقول لكم اللي ليكران سولير راهو مهم برشا ولازم باش تحطوه خاصه كيف تمشيو للبحر. انا قبل كنت ما نحبش نحط اكران سولير، ندخل عليه ونحس اللي هو حكايه فارغه، اون بليس يبدا يتلصق هكا في الوجه وكل شيء، نحسه مش كونفورتابل حتى طرف. يا اخي طلعت لي تاش في وجهي من الشمس ومن وقتها هيك تاش مش حابه تتنحى. يجي الشتاء هكا تبرد شويه ومن بعد في الصيف تعاود تظهر. دونك اكثر حاجه نجم ننصحكم بها في الوقت هذا انكم تستعملوا الاكران سولير. طب نرجعوا للاكران هذا. انا الاكران هذا يعجبني على خاطر تانتي، كيف نحطه هكا نحسه يعطيني منعرفش اني في برونزون هكا في وجهي. اون بليس كيف نخرج في النهار منحبش نحط فوندوتان دونك نعوضه بالاكران. دونك هو دو زونان منه يعطيني هكا ان تان هكا اسي فايق شويه وكل شيء، ومنه يمو بروتيج لا بو. الفافوري اللي من بعد هي الويل بروتيكتريس هذه من عند غارنيي، فيها SPF 50. الويل هذه نستعملها كيف نمشي للبحر، علاش فما شويه تراب هوني في الغطاء ما حبش يتنحى. نستعملها زاده في سير الايام ساعات بعد الدوش تحسي اللي البو نتاعك شايحه برشا ومش مزيانه. دونك نقول انا باش نخرج كان باش نعمل اي كريم باش تولي تجبد لي الشمس نستعمل الويل هذه اللي فيها SPF. هكاك نبدا مطمئنه اللي مش باش نستعمل حاجه تضر لي بدني. كيف تستعملها هكا تحسها خفيفه على الاخر، تخلي لك البو نتاعك تلمع، اون بليس ريحتها بنينه. الفافوري اللي من بعد هي لو دو تواليت هذه من عند ايف روشي، ريحتها ريحه المونوي، ريحه الصيف، حاسيلو تعجبني على الاخر. انا من اللي جربتها ديريكت شريتها ومن وقتها وانا نستعمل فيها، دونك شريتها سبيسيالمون للصيف. ان شاء الله ما يقلقكمش الحس نتاع الفونتيلاتور خاطر الدنيا سخونه على الاخر وما نجمش نصور في السخانه. الفافوري اللي من بعد هو سو براسلي هذا من عند اد هوك جويلري، شوفوا محلاه فيه انتي تيليفون، عندهم دوتر موتيف وبرشا حاجات مزيانين. وتنجموا زاده تعملوا حاجه بيرسوناليزي، تنجموا تكتبوا اسمكم ولا اي كلمه تعجبكم. اكثر حاجه عجبتني عندهم اللي نتوما اللي تختاروا الموتيف نتاعكم، اصلا تنجموا نتوما اللي تصوروه. نحط لكم اللين تاع الانستغرام هكاك باش تاخذوا فكره اكثر على شنو يعملوا، وهكاك باش تزيدوا تسالوا كيفاش تنجموا تشريوا وكل شيء. جو بونس اللي تعمل ليفريزون في تونس الكل. وتو وصلنا لاخر الفيديو. هذوما كانوا مي فافوري دو مومون. كيما قلت لكم امشيو شوفوا الشين نتاع مليكة باش تشوفوا لي فافوري نتاعها. وانا تو باش نخليكم نبوسكم برشا ونقول لكم باي باي.